قبل شوي ممكن بيكون يرقص على التيك توك، ما عندوش مشكلة، بس بعد شوي بتلاقيه ناشر فيديو بيحكي عن غزة أو بيحكي عن فلسطين. بنحكي تقريبا عن 4 مليار بني آدم، هدول بيوقعوا ضمن جيل اللي احنا بنسميه جيل زد وجيل ألفا. هو محتوى عاطفي بالدرجة الأولى. خليني أحكي إنه هو جيل بحب المحتوى البسيط، ما تعقدلوش إياها. بالمناسبة إسرائيل حاربته كيف كانت تعتقل اللي عم بيقوموا بعمليات، هي كانت تعتقل وتلاحق الناس اللي عم بينشروا فيديوهات لها علاقة بموضوع القدس. نجاح هذا المحتوى هو كان بسبب الألم، وبسبب الإبادة وبسبب الدمار. هاي المقاطع حققت وأظهرت قديش إنه الإسرائيليين ناس عدوانيين. يعني صارت المؤسسات الرسمية تستقطبهم للعمل داخل المؤسسات عشان يجيبوا تأثيرهم وجمهورهم، فهم بيجوا بمعاييرهم. لكن برجع بحكي التيك توك بده لغة بسيطة أي حدا يقدر يفهمها. مرحبا، يعطيكم العافية. أنا دكتور عمر أبو عرقوب، محاضر بالجامعة العربية الأمريكية رام الله. سجلنا حلقة تقارب أنا برأيي ممتعة حول موضوع جيل زد وتيك توك والتضامن الرقمي مع فلسطين. بشكر أحمد والفريق على أدائهم وعلى الفرصة الحلوة، وبتوقع أنه في كثير أشياء انحكت مهمة نعرفها ونطلع عليها، وعشان بشكل أساسي ما نشعر أنه إحنا منفصلين عن الواقع لأي سبب كان. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز عمر أبو عرقوب. لكل منصة من منصات السوشيال ميديا خصوصية ما تتميز فيها عن بقية المنصات على أكثر من مستوى، من مستوى خلفيات وكواليس وأصحاب الشركة أو قصة التأسيس بحد ذاتها، ومن ثم شكل عملها وآلية عملها، الجمهور المستهدف بشكل أساسي، ونوعية المحتوى تحديدا. بالإضافة لهيك إحنا كجمهور فلسطيني وجمهور عربي نهتم بالمنصات عموما بنشر الرواية الفلسطينية تحديدا، نأخذ هذا المعيار في قراءة التباينات والتميز أو التميزات اللي موجودة بين كل منصة والأخرى. من 7 أكتوبر وما بعده كان هنالك تفاصيل بتخص كل منصة، تغيرت المنصات علينا، ولكن منصة تيك توك كانت واحدة من المنصات اللي وصلنا من خلالها إلى جمهور عادة ما بنوصل له من خلال المنصات التانية. وكمان كان في معايير أخرى للحظر، الحجب، وأيضا للفيديوهات اللي كانت بتنتشر على مستوى جدا واسع. في حوارنا لليوم رح نخوض بهذه التفاصيل، رح نجرب نفهم فعليا الرواية الفلسطينية والجمهور اللي موجود على تيك توك تحديدا، كيف المنصة هذه بتشتغل وكيف ممكن فعليا ننشط ونستغل هذه المنصة في نشر الرواية الفلسطينية. قبل ما نبلش بدي أشكركم مثل ما بشكركم دائما على مشاركتكم معي أفكاركم، مواضيعكم، مقترحاتكم من خلال الحسابات اللي موجودة في الوصف، حسابات السوشيال ميديا الخاصة فيه وفي تقارب. شكرا أيضا على اشتراككم في قناة اليوتيوب، اشتراككم في قنوات الاستماع، وأيضا تقييم هذا المحتوى على منصات الاستماع تحديدا، وأيضا اشتراككم ومشاركة هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. وشكرا أيضا لكل من يساهم في استمرار تقارب، دعمه، تطويره، واستثماره في المحتوى من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. احنا لحقنا نسجل الحلقة هذه قبل رمضان، هذا اشي مهم. يعني بعد صعوبات صراحة. لا، وقاعد بفكر انه لازم نعمل التنويه تبع انه جماعة هاي الحلقة مسجلة برمضان، احنا مش قاعدين بنشرب برمضان ولا ايش نساوي. يعني هاي تعرف، هاي قبل سنتين صار عليها حوار، هذا كنت ولا والله ما نعمله التنويه. انت مفكر تنشر قبل يعني بعد رمضان او في رمضان عمليا؟ بالاغلب بدها تكون في رمضان مم. عمر، انت بتستصعب التدريس اليوم؟ كنت كنت بستصعبه في البداية، انه احنا بلشنا. احنا آه، احنا في البداية لما كنت راجع جديد وبلشت
الحياة الأكاديمية اللي أنا ما كانش في عندي خبرة فيها صراحةً. فكانت البداية مش سهلة أبدًا. إنه أنت تدرّس بمساقات، وخاصةً إنّك أنت تدرّس طلاب دراسات عُليا مش طلاب بكالوريوس. طلاب عم بيدرسوا ماجستير، وفي منهم عم بيشتغل بالميدان إله سنوات طويلة. فهو قد يكون عنده حجم الخبرات يعني هائل جدًا. ولكن بكون ينقص التأطير الأكاديمي بشكل معيّن. ففي البداية كانت صعبة، وكنت بحاجة إنه أنت تحضّر كتير، وإنك تشتغل كتير على حالك، وكيف تقدر رغم إنه أنت ممكن تكون قارئ وباحث وعامل كتير أشياء، لكن بضل عندك هذا الهاجس أو التخوّف إنه أنت ما بزبطش تحكي أي معلومة مش متأكد منها، أو ما بزبطش تحكي أي فكرة مش منطبقة تمامًا على الحالة أو على الظرف أو على الموضوع أو على المثال اللي عم بينحكى. فبصراحة هذا كان تحدي. بس اليوم يعني خلّيني أحكي لك بعد أول فصلين في التدريس ب3 إنه لأ، أنت بعديها آمم تشكّلت شخصيتك الأكاديمية بشكل إنه أنت صرت قادر تتعامل مع كل المواقف وكل الموضوعات وكل الأشياء بطريقة آآ تكون واثق من نفسك وأنت بتحكي فيها بشكل أساسي. طب بالمكان أو بالمساحة اللي أنت بتشتغل فيها في علم ما مش علم يعني اللي هو اتدرس وثبت فعليًا بمرحلة من المراحل، بقدر ما إنه طوال الوقت في تحديثات كتيرة، يعني غير أنت التدريس في شغل عندك على المواكبة. يس صحيح. هذا التحدي اللي مش أنا بس، يعني كل الأكاديميين يفترض إنهم بيعدّوا فيه، وفي منهم بينجح بالاختبار وفي منهم لأ. بمعنى إنه إحنا اليوم لمّا أنا باذكر لمّا بلّشنا ندرس مثلًا ما كانش في إشي اسمه تيك توك ظاهر أو طالع، أو وسائل التواصل الاجتماعي أو بعضها بشكل أساسي، الذكاء الاصطناعي ما كانش حاضر. فكان في أمور مختلفة. لكن اليوم إذا أنت ما واكبتش شو عم بيصير في مواقع الذكاء الاصطناعي والأدوات اللي بيتم استخدامها، إذا مش عم بتواكب كيف وسائل التواصل الاجتماعي عم تتطور بشكل أو بآخر، وشو عم بيصير عليها من أحداث وفعاليات وأنشطة ومواكبات لكل الأشياء، فأنت هون بتصير إنه الطلاب عم بيعرفوا أكتر منك. وهي إمم، مشكلة إمم. هاي مشكلة كبيرة للأكاديمي إنه يكون الطالب بيعرف أكتر منه، سواء كان بالحياة أحيانًا العملية أو الأمثلة اللي بيقدر يعطيها عن موضوع معين. عشان هيك إحنا بشكل دائم في عنا متابعة. أبحاثنا هي اللي عم بتحاول إنها توجهنا بشكل أكتر إنه إحنا نتعمق في هاي الحالات ونتعمق بشكل أكبر. موضوع الذكاء الاصطناعي صراحة موضوع كمان اليوم عم بنحاول إنه إحنا بأي طريقة نقدر نواكبه ونشوف شو عم بيصير من تغيرات، لأنه الطلاب أشطر من الأكاديميين في استخدامه. يعني الطالب اليوم عم بيروح بيستخدم الذكاء الاصطناعي لإنه يعمل له بحث، لإنه ياخُد رأيه بفكرة معيّنة، لإنه يشتغل له اليوم كمان بينتج محتوى، عم بيصير كتير تفاصيل. وكمان إحنا واجبنا إنه نقدر نتحقق من هاي الأشياء بالطريقة الصحيحة بدون ما نحاربها بطريقة مش معقولة، أو إنه إحنا نرفض هاي التكنولوجيا أو نتعارض معاها. لأ، هو بدنا نواكب كيف ممكن نتعامل معاها وكيف ممكن نشوف شو الاستخدام الصحيح والأسلم لإلها أكثر من محاربتها. هسا من ناحية تانية عمر، كمان أنا ما بتمنى فكرة إنه منصة تيك توك كمان يشار إلها منصة المراهقين، يعني ما بتعامل بهذه الصورة. بس بنفس آآ الوقت في شرائح عمرية اللي هي من المراهقين واطلع، الأعمار أو شرائح الأعمار الأولى حاضرة وبقوة هناك. ويمكن فعليا لما بنيجي بدنا ندرس المنصة ما بختزلها بشريحة عمرية محددة، لأنه في يعني في منطق أصلا باستخدام المنصة مختلف. بس بنفس الوقت هاي الطاغية، أنت في فجوة يعني بالضرورة بينك وبين هذا الجيل، يعني منطق تفكيره، اهتماماته، مهما أنت واكبت قديش فعليا عندك قدرة انك تواكب مش بس المنصة وتحديثاتها، كمان صح. الجمهور اللي موجود كيف بفكر وشو ثقافته وشو المعتقدات تبعته. شوف، في أول شيء قاعدتين ممكن نبني عليهم. أول قاعدة إنه فكرة إنه هاي منصة، الرائج اللي كان يتم استخدامه إنه هاي منصة تافهة أو هذا المحتوى تافه.
هو عمليًا ما في محتوى تافه، هو في محتوى الجمهور حبّه. هلأ تافه هو رأيك الشخصي فيه، لأنه هذا الجمهور لمّا حب هذا النوع من المحتوى هو في عنده أسبابه. وهي الأسباب قد تعبّر عن رغباته، قد تعبّر عن احتياجاته، قد تعبّر عن أهوائه، آراءه النفسية، وضعه النفسي أو المعيّن، وبالتالي ما فيش عندنا بالعلم إشي اسمه محتوى تافه. في عنا محتوى ترفيهي، في عنا محتوى علمي، في عنا محتوى إعلاني، في عنا محتوى، يعني كثير أنواع ممكن إحنا ندخل فيها بتفاصيلها، ولكن باقدرش أسميه محتوى تافه أو منصة تافهة، وهذا أنا باعتبر إنه هو خطأ جسيم إذا حدا يعني أكاديمي أو حتى بهالمجال بسمي لكن الإشي الشعبي الدارج ممكن إنه يحكي بهذا المصطلح. الأمر الآخر إنه أنت كباحث وكحدا بده يشوف الأمور من ناحية علمية ومنطقية ويفهمها ويحللها، ممنوع أنت تتدخّل في أو تدخّل رأي في الشخص أو الأيديولوجي خلّيني ممكن أسميه كمان، وثقافتك في البحث اللي أنت عم تشتغل عليه أو في الأمور اللي أنت عم بتقيّمها. لأنه إذا كل واحد بده يجي يحكي إنه هذا المحتوى عاجبني والّا مش عاجبني وتافه والّا مش تافه وبدي أروح أحلل وأتعمق فيه وأفهم هذا الجيل، وهدول الناس اللي هم ما بيعرفوش اللي بيحكوها الطمسة من اللمسة والّا ما بيعرفوش إشي، بدي أروح أنا يعني هدول، لأ أنت بدك تتجرد من كل شخصيتك وأفكارك المرتبطة فيك أو بشخصك أو بكيانك أو بثقافتك، وبدك تروح تتعمق أكثر إن هم تفهم ليش عم بيشوفوا هذا المحتوى، شو الثقافة اللي اتشكّلت بينهم. اليوم الجيل الجديد عم بيستخدم مصطلحات إحنا ما بنفهمهاش، وبتستغرب إنه هم بالنسبة لإلهم إلها مدلولات كتير مهمة ومدلولات كتير واسعة، بس بالنسبة لنا غير مفهومة قد تكون. وهذا الإشي أبدًا مش سهل. ومرات أنت قديش بتحاول إنك تطوّر من نفسك أو تحاول إنك تتواصل مع هذا الجمهور أو المجتمع أو تحاول تفهمه من خلال الدراسات والأبحاث، إلا إنه كمان بضل في حاجز معيّن يستحيل إنه أنت تندمج في هذا المجتمع. أنت ممكن تدرسه، ممكن تحلّله، ممكن تحاول تفهمه، لكن مع ذلك رح يضل في جزء آآ أو هيك حاجز صعب إنّك أنت تقدر تخترقه بشكل كامل. لكن على الأقل لمّا أنت تروح تعمل بحث أو تتعمق في فهم الجيل الجديد الموجود اليوم على وسائل التواصل الاجتماعي، في عندك كثير أدلة ومؤشرات بتقدر تعطيك تفسيرات واضحة ومنطقية، بتقدر أنت تفهم شو اللي عم بيصير بشكل أساسي، وتحاول إنه أنت تلاقي حلول أو تستخدمه أو يعني تستفيد منه، لأنه أصبح اليوم أنت ما بتقدرش تتجاهل. اليوم أنت بتحكي تقريبًا عن نصف العالم، بنحكي تقريبًا عن 4 مليار بني آدم، هدول بيوقعوا ضمن جيل اللي إحنا بنسميه جيل زد وجيل ألفا. جيل زد بنحكي من 97 ل2012، جيل ألفا اللي إجا بعديهم. أنت بتحكي عن نُص العالم هو هذا الجيل. اللي أنت وهذا الجيل اللي طبعًا اللي هو يُبنى عليه واللي هو راح يحدد مستقبلنا، أو المستقبل اللي عم ينتظره هو بده يشكل كتير أشياء. فعلى المستوى المحلي ومستوى العالم أنت ما بتقدر تتجاهله ولا بتقدر تحكي عنه تافه. هو في له اهتمامات مختلفة عن اهتماماتك، بس مش بالضرورة تكون، يعني بالنسبة لك ممكن تكون تافهة، بس هي لأ مش تافهة، هي في وراها أسباب كثيرة وفي وراها ممكن يكون أحيانًا ثقافة أو شيء معين مختلف. طب بنفع كمان تفهمني الخصوصية هذا الجيل باندفاعه اتجاه المشاركة والمحتوى والنشاط والمشاركة والمناصرة، يعني هذه الأدوار اللي أخذها وشفنا يمكن الذروة تبعتها في 2021. بس أنتِ يعني بدي هيك بس تكمّل لي وصف لهذه الشريحة من الجمهور أو هذه الشريحة العمرية. باشوف إنه في يعني حتى إحنا بحماسنا بفتراتنا ما كناش عند هذه الطاقة أو هذا الاندفاع تجاه العمل. في ناس قاعدة فعليًا بتكون حاملة تليفونها وقاعدة تحكي للناس شو مصدرك، ومن وين جبت هذه المعلومة، وهذا الفيديو صحيح. غير صحيح، وهاي رواية إسرائيلية. يعني في حالة ناس ماخدة زي كأنه ما بين قوسين volunteer full job يعني أو full time يعني. فاحكِ لي آآ عنهم أكتر، على الاندفاع تاعهم لو سمحت. شوف، إحنا ممكن نحكي إنه هذا الجيل اليوم في له مجموعة خصائص أو محدثات قاعدة بتتشكّل.
ومهم نفهم إنه شو سبب أو ليش هذا الجيل أصلًا هو طلع بهذا الشكل. إحنا لمّا نحكي عن جيل Z وجيل ألف اليوم، بنحكي عن الجيل اللي نشأ وبلّش يترعرع فترة الصبا تبعته كانت في ظل وجود وسائل التواصل الاجتماعي والتكنولوجيا. وبالتالي هدول اللي سموهم مواطنين رقميين، سموهم المواطن الرقمي. اللي قديش هو حدا صار بالنسبة له عنده سهولة في التعامل مع الوسائل الرقمية وسائل التواصل الاجتماعي وكل هاي التفاصيل. آمم، غير عن الجيل السابق اللي هو بيحاول يتعلم أو يعرف إشي عن وسائل التواصل الاجتماعي والأدوات التكنولوجية. وهذا الإشي خلق عند هدول الناس سهولة في التعامل مع هاي الوسائل، وقدرة عالية على إنتاج المحتوى، استخدام أدوات لإنتاج المحتوى، قصقصته، فلترته، مونتاجه، اللي بدك إياه. ظهر عندهم نزعة أكثر لفكرة الشخص نفسه، إنه شخصيته تظهر بشكل أكثر. وهذا اللي إحنا عم نشوفه في موضوع المؤثرين، أو المشاهير اللي ممكن نشوفهم على وسائل التواصل الاجتماعي، إنه هو بيروح أكثر للنزعة الشخصية، لإبراز الشخصية بشكل أكتر. الأمر الآخر إنه كمان المنصات اللي بتستهدف هدول الناس، وأنا لما بحكي هون عن منصة زي تيك توك هي هدفها الأساسي كانت هاي الفئة من الجمهور، هم هدفها الأساسي. وبالتالي لما نروح أنت لهذا النوع من الجمهور، هذا الجمهور فيه له خصائص، وبالتالي كمان عندها شغل مهم إنه تكوينه الثقافي والمعرفي قد لا يكون مختمر، قد لا يكون مكتمل. وبالتالي أي تأثير في هاي المرحلة، أنت بتحكي عن عمر 16 لعمر 25، هاي المرحلة اللي الشخص أو الإنسان بتتكون عنده المبادئ الثقافية والفكرية والمبادئ وكل هاي التفاصيل. هاي بتكون فترة مهمة وأساسية في حياته. لما يكون الجمهور جزء كبير منه من هاي الفئة، وبالتالي ثقافته بلشت تتشكل كمان من خلال هاي المنصات بشكل أو بآخر. وهذا الإشي بقودنا لفكرة إنه هدول الناس صاروا موجودين على المنصات بشكل كبير، وصار في عندهم فكرة للتحول أو للنشاط الرقمي. لما إحنا نحكي إنه هذا الجمهور مش عم بيشوف وسائل التواصل الاجتماعي زي الجيل السابق إنه هي وسائل قد تكون ترفيه تسلية، لا، هو عم بيشوفها أدوات للتغيير الاجتماعي في مجتمعاتهم. وهذا اللي ظهر مش بس عندنا، ظهر في كل المجتمعات. احنا بالحرب الأخيرة لما بنشوف بموضوع غزة والمظاهرات اللي خرجت في أوروبا وفي أمريكا، وطلاب الجامعات بشكل أساسي اللي هم الجمهور مهم لوسائل التواصل الاجتماعي ولا تيك توك، جزء من المحتوى اللي كان موجود ويتم نشره ويتم إعادة نشره والتغريد عليه واستخدام الهاشتاجات المعينة الآخر، كلها كانت بتروح بفكرة إنه أو عم تثبت لنا بطريقة ما إنه هذا الجمهور هو عم بشوف وسائل التواصل الاجتماعي أداة للتغيير السياسي والاجتماعي والثقافي في مجتمعاتهم، وليس فقط أداة ترفيه وأداة تسلية. رغم أنه هذا الشخص أو هذا الشاب أو هذا الفتى اللي ممكن يكون عمره 19 سنة، اللي هو قبل فترة أو قبل لو تدخل على صفحات بعضهم، إنه هو قبل شوي ممكن بيكون يرقص على التيك توك، ما عندوش مشكلة، بس بعد شوي بتلاقيه ناشر فيديو بيحكي عن غزة أو بيحكي عن فلسطين أو بيحكي عن الدمار اللي بصير أو بيحكي عن الجرائم اللي عمالها ترتكب بشكل معين. فإحنا صار في إنه إحنا لازم نتقبل كمان هاي الفكرة، فكرة إنه أنا ما بيهمني أو أنا بيهمني بشكل أساسي إنه هدول الناس في عندهم قضايا اجتماعية وسياسية وثقافية عم بيفهموا فيها وإلهم رأيهم فيها، ومتشددين للمبادئ، متشددين للمبادئ الإنسانية والحقوقية أكثر منا. وعندهم يعني بالنسبة لهم إنه هو يناصر قضية إنسانية قضية حقوقية، هذا بالنسبة له شيء كثير مهم وكثير بعتبره مصيري في حياته. ولأنه ممكن قد تكون هي بوابة اللي هو بيحكي فيها مع الناس، أو بيعتبر إنه هذا جزء من العمل اللي هو بيقوم فيه على منصات التواصل الاجتماعي بشكل أساسي. وبالتالي إحنا مهم إنه نفهم هذا الجمهور كيف بفكر، كيف بيشتغل. الإشي المهم كمان إنه نقدر نحكي كمان إنه هو جمهور بشكل كبير عاطفي.
عشان هيك لما نروح نتحدث عن أغلب المحتوى المنشور على مثلا منصة زي تيك توك، هو محتوى عاطفي بالدرجة الأولى، وبيستخدم الأدوات العاطفية مثل المشاعر اللي بتكون موجودة، إذا كان فيها حزن، فرح، بكون فيها حب، بكون فيها كره، بكون فيها عصيان، تمرد. هاي تكوينة المشاعر اللي بتكون موجودة بالفيديوهات أو بتكون موجودة بهذا المحتوى هي بتساعده على الانتشار بشكل أكثر، لأنه الجمهور هذا صار متقبل أكثر للعاطفة. لأنه بنرجع بنحكي انه هو مش مبني او مكتمل في عمليه بناء الفكريه والثقافيه والايديولوجيه، هو حدا عم بيستقبل محتوى بجيل معين، وبالتالي المؤثرات العاطفيه هون بتاثر فيه بشكل اكبر. بتوقع هاي واحدة من الاشياء المهمه اللي خلت جزء من هذا الجمهور يتعاطف مع القضيه الفلسطينيه، ويتعاطف مع اهل غزه ومع الفلسطينيين، لانه هو عم بيشوف الحرب، عم بشوف الدمار، عم بشوف القتل، عم بشوف كثير من المآسي اللي بتعطي هاي العاطفة بشكل كبير. الإشي المهم كمان إنه لما أنت تستخدم الأغاني والأناشيد والموسيقى، وكل هاي المؤثرات الصوتية هي بالأساس مؤثرات عاطفية، عشان نكون بالصورة هي بالأساس مؤثرات عاطفية. لما تحط لي أي أنشودة، أي أغنية، هي بالأساس بتخاطب مشاعرك، ما في أغنية بتخاطب عقلك إلا يعني هاي بتكون إشي ثانوي. وبالتالي نلاقيها إنها مقترنة دائما بكل المحتوى الموجود، إنه دائما في أشياء صوتية آم، بشكل أو بآخر قاعدة بتحاول تجلب عواطفك وتركيزك واهتمامك وانتباهك. وهذا الإشي بخلي هذا الجمهور يكون مركز بشكل أكتر كمان معنا كفلسطينيين. وفكرة أخرى كمان مرتبطة بهذا الجيل، احنا حكينا على فكرة الشخصية انه هو بحاول يبرز شخصيته، بس كمان مرتبط المحتوى، كل ما ارتبط بشخصيات أكثر كل ما بالنسبة لهم صار موثوق أكثر، وبيآمنوا فيه بشكل أكبر وبينتشر بشكل أكثر. عشان هيك بنشوف لما الفيديوهات أو المحتوى يتم مشاركته من قبل مؤثرين أو مشاهير، تمام، بيحصل على مشاهدات أكثر، وصول أكثر، وتفاعل أكثر، لأنه هم بالنسبة لهم بغض النظر إنه هذا الشخص أنت بتتفق معه وتتفقش معه، بس مجرد إنه هو حدا مشهور بمكان معين، متخصص بقصة معينة، مؤثر بقضية معينة، ونشر مثل هذا المحتوى، هذا الشيء بيعطيه ثقة كبيرة. وعادة الجمهور العالي أو الأرقام العالية الموجودة عند المؤثرين، آم، هم احنا ليه بنحكي انه المؤثرين شيء مهم على السوشيال ميديا؟ لانه الجمهور اللي عندهم هو عنده ثقة مسبقة فيهم، وبالتالي لو انا رحت نشرت فيديو او رحت قناة معينة نشرت فيديو، هو ممكن ما عندوش هاي الثقة فيها، بس هو لانه بشوف فلان او مؤثر بشكل يومي وبيتابع قصصه وبيعرف حياته وبيعرف تفاصيل حياته حتى، وبالتالي لما ينشر فيديو متضامن مثلا مع القضية الفلسطينية هو عنده ثقة مسبقة فيه، وبالتالي سهل انه يتبنى رأيه او انه يتأثر في هذا المحتوى بشكل اكبر. والنقطة ممكن أخيرة في مواصفات هذا الجيل، خليني أحكي إنه هو جيل بحب المحتوى البسيط، ما تعقدلوش إياها، تعطيهوش تاريخ طويل عريض وتقعد تحكي له أفكار معقدة وتدخله في ما وراء الميتافيزيقية ومش عارف، وتعطيه مصطلحات أيديولوجية. لا، هو بده أشياء بسيطة، بده يجي يحكي لك انه انا برو بالستاين وانا بدي اعمل وبدي اقيم وبدي احط وبدي اغضب وبدي اعصب وبدي اطلع في مظاهره وبس، بديش شيء تاني، ما تجيبليش اي شيء فكر، ما تحطنيش في اي اطار سياسي حتى. فهذا بالنسبه لهم شيء مهم، هو بده محتوى بسيط، انت في لقطه شاشه او بثانيتين، بريل بسيط مدتها 30 ثانيه، ممكن هذا الجيل يتاثر بفكره معينه او بمحتوى معين بشكل كبير جدا ويتفاعل معه ويتضامن معه. وهذا الاشي بنشوفه احنا مرات على المحتوى للأسف اللي ممكن نسميه المحتوى السلبي، او المحتوى اللي ممكن يكون ما بيخدمش الأهداف اللي إلنا كفلسطينيين أو كناشطين رقميين بالعالم. فبتشوف الترندات بسيطة أو خفيفة، فكرتها كتير سمبل، ولكن بتنتشر بشكل كبير، بس في 30 ثانية تنتشر بشكل خرافي جدا.
فإحنا القدرة أو الشطارة إنه أنت قديش قدرتك على إنتاج محتوى بسيط وخفيف يكون مفهوم لهذا الجيل، وفي فكرة واحدة بس، أعطيه فكرة واحدة بدون أي تعقيد. وهذا إشي مش سهل لصناع المحتوى من الجيل السابق، لأنه هو بالنسبة له لما يجي بده يعمل فيديو أو بده يعمل تقرير أو بده يعمل قصة، لأ هو بده يحط كل جهده في هذا الموضوع عشان ويعطي كم هائل من التفاصيل اللي ممكن لأ بالنسبة لهذا الجيل ما يعجبوش. عنده مزاجية طبعًا. طبعًا إحنا بنحكي بجوانب شوي أكتر إيجابية، ما باحكيش إنه ما فيش سلبيات، في سلبيات وممكن كمان نتطرق لها شوي. وانت قاعد بتحكي قاعد هيك بشوف بداية ال7 أكتوبر وحتى بسيف القدس لما ظهرت أو برزت هذه الشريحة من الجمهور اللي انت وصفتها هلأ أو صناع المحتوى واكتسحوا وقدموا رواية ما. بعدين الناس صارت فعليا يعني أعتقد غير متقبلة لفكرة هذه المساحات الواسعة اللي اقتطعوها وانتزعوها من التأثير. وصولا للمحل بتعرف انت انه وانت قاعده بتحكي هسه بشوف انه كان في صراع بين جيلين من صناع المحتوى او سلوكين من صناع المحتوى في بدايه بدايه الاباده. اللي كان فعليا بيعمل قوائم للناس اللي بتستمر بنشر المحتوى الخاص تبعها او المشاركات اليوميه، مش قادرين يستوعبوا انه فعليا كيف وصفت عمر انه محتاج انت تضلك تستمر بمشاركة يومياتك حتى لو جزء منها الحرب عشان تاخذ مساحة فعليا تحكي فيها الرسالة لفلسطين. هم هيك بيشتغلوا، يعني هاي هي اصول الصنعة او اصول التأثير او اصول المحتوى. في الوقت اللي جزء كبير من القوائم اللي انعملت قوائم العار والكذا اللي هو انه فلان قاعد بنشر انه هو مسافر وكذا، فلان قاعد بنشر انه هو عم بيعمل اشي ويتجنب هيك. وبذكر حتى صار في صراع بين اسماء كبيره من اليوتيوبرز في بدايه الاباده على انه كيف يعني فلان الفلاني رجع ينشر عادي المحتوى تبعه، بالرغم انه هو زلمه من اول الاباده كان بنشر قاعد عن غزه يعني وعن كل شيء. بس اللي انت بتقوله زي اعطيتني تشخيص حتى لصراع بين سلوكين مش قادرين يستوعبوا بعض فعليا. وبشوف اللي فعليا الناس اللي من أجيالنا وأكبر اللي قدرت تعمل هذا الإشي تشارك يومياتها هي اللي قدرت تعمل اختراق ووصلت لهذه الأجيال وهدول كله. عمر قبل ما نتعلم أكتر وتنقل لي فعليا يعني نتعلم منهم أكتر وتنقل لي فعليا كيف عملوا هذا الاختراق، بدي أتعرف عليك. في تقارب إحنا بنترك المايك للضيف يعرف نفسه كما يحب، بعيدا عن الأشياء اللي موجودة عندك في موقع الجامعة، في الأبحاث، البايو اللي أنت متعود تبعته وجاهز عندك. فتفضل. يعني أنت بعد ما إحنا مشينا بالحكي بدك ترجعني تتعرف هيك بتسبق الشريط أو بتغير الشريط. طيب أوكي، أنا عمر أبو عرقوب. يعني شخص فلسطيني، إنسان فلسطيني. أنا من جنوب الخليل، من قرية اسمها وادي الشاجنة. وادي الشاجنة بمدينة دورة، ودورة كمان تيجي جنوب الخليل. آه، أنا من عائلة بسيطة، آم، فلاحة يعني كمان بالمعنى الآخر. وعشت حياة كانت بشكل أساسي معتمدة على إنه أنت تعتمد على حالك فيها بشكل أساسي. لأنه أنا تيتمت كنت بالصف الرابع لما والدي توفى الله يرحمه. وبهاي الفترة بتعرف أنت بعديها بدك في ضغوطات كتيرة وفي التزامات عائلية كتيرة، وأنت كنت صغير، وبالتالي في كثير مكافحة قدامك لبين ما أنت تقدر توصل لهدف معين أو لشيء معين. آم، لكن فيما بعد استطعت أني طبعا أكملت الدراسة المدرسي والثانوية بمدينة الخليل. وبعدها انتقلت لدراسة الجامعة بشكل أساسي. درست في أو أنهيت البكالوريوس من جامعة القدس أبو ديس. وبعديها اشتغلت شوية
كنت باشتغل كمان بشبكة هنا القدس للإعلام المجتمعي اللي كانت تشرف عليها كمان بهديك الفترة جامعة القدس أبو ديس والمركز الإعلامي أو معهد الإعلام العصري. لكن بسبب الظروف اللي أنا شُفتها بالبلد كان صعب إنه أنت تضل بهاي المرحلة أو بدون ما إنّك أنت تراكم خبرات أو تراكم معارف، لأنه صراحة الأُفق شوي كان مش واضح، رغم إنه أنا كنت باشتغل ولكن كمان الأُفق ما كانش واضح بشكل صريح. بعدها رُحت انتقلت لدراسة الماجستير والدكتوراه في قبرص التركية. وتخصصت أكتر بمجال الإعلام والدراسات الإعلامية بشكل أساسي. هو نفس شغلي أو نفس دراستي في البكالوريوس عمليا. 2019 أنهيت الدكتوراه، وبعديها رجعت على البلد مباشرة بعد 7 سنوات من الغربة. رجعت مباشرة على البلد. يعني أنا ناقشت في شهر 9 وفي شهر 10 كنت موجود في أرض الوطن. رغم إنه كان في فرص إنه أنت بإمكانك، العالم مفتوح، بإمكانك تروح، بإمكانك تحصل على فرص كثيرة، ولكن باحس إنه في واجب لازم أنت تدفعه أو تعطيه لهذا الوطن ولهاي الأرض. وإنك كنت أمُر مرات بتجربة إنه أنت ممكن تدرّس طلاب أجانب، ممكن تدرّس طلاب أتراك، ممكن تدرّس طلاب، لكن باحس إنه تدريس الطلاب الفلسطينيين اللي عايشين تحت الاحتلال، التفاصيل الموجودة، الحالة الاستثنائية اللي تختلف عن كل العالم، فيها تفاصيل وفيها تحديات أبدًا مش سهلة، ولكنها أنا بالنسبة إلي باشوفها كثير كانت مثمرة. آآ ورغم إنه بارجع باحكي لِك إنه ما كانتش أبدًا سهلة. أنا اليوم بالجامعة العربية الأمريكية بادرّس في قسم الإعلام والاتصال بالماجستير والدكتوراه بشكل أساسي بكلية الدراسات العُليا. وحاليًا عم بارأس قسم الاتصال والإعلام في كلية الدراسات العُليا بشكل أساسي. بعرفش إذا بدّك تفاصيل أخرى. لا أنا يعني أنا مبسوط. أنتِ فعليًا مش أنا بدي، أنتِ حابب تعطينا تفاصيل كمان، تفضّل. يعني هذا بشكل أساسي. فكّرت بالإجابة أنتِ قبل؟ يعني أي صفّطتها إجابة؟ هيك؟ بتعرف الأكاديميين بيصفّطوا أفكارهم يعني، ففي هاي يعني السلاسل اللي أنت بتطلع حدا بدكش مرتاح. لمّا بدك تحكي عن حالك بدكش تصفّط أفكارك، يعني بتحكي عن حالك. فأنت عارف كل يعني ما فيش حدا بيعرف معلوماتك أو بياناتك قدّك. طَب عمر كيف بتحب يتم وصفك أو تصنيفك أو وضع label عليك أو آآ تسميتك؟ من ناحية مهنية، مهنية، عامة، شخصية؟ شوف أنا باحب أكون حدا أكاديمي وباحث بشكل مهني. وباحب أكون حدا مستقل في تفكيري السياسي والأيديولوجي. لأنه صراحةً هذا الإشي قد يكون آمم للأكاديمي بشكل أساسي. أحيانًا بتشعر إذا أنت كنت مُصنَّف تحت أيديولوجية أو فكرة سياسية محددة، إنه أنت مش مش عم تعمل إشي مهني حقيقي وصحيح من ناحية الأكاديميا والبحث. والأمر الآخر إنه أنت أفكارك ستتعارض حتمًا مع الفكر السياسي الموجود. لأنه أنت ممكن لمّا بدك تبحث أو تقرأ أو تتعلم رح تشوف إنه في أشياء تتعارض مع الواقع، في أشياء تتعارض مع القرارات السياسية الموجودة في كل الحركات والأحزاب الفلسطينية والعالمية حتى. وأحيانًا بدك تضطر تخضع، أحيانًا بدك تضطر تقبل بشيء أنت لا يعبّر عنك على مستوى قرار وفكر وعلى مستوى أشخاص. آمم وبالتالي باشوف بالنسبة للأكاديمي وبالنسبة للأشخاص اللي بيحاولوا إنهم أو بيحبوا إنهم ينتجوا آمم
وربوا أجيال وينتجوا فكر وبحث علمي حقيقي. هو بحاجة لأنه يتجرد كثيرا من الأيديولوجيات والأفكار السياسية. طبعا أنا بحكي لك إنه هذا الإشي سهل في مجتمع فلسطيني وفي إمم، واقع إمم. فلسطيني، وكنا أبناء هذا الوطن، وبنعرف قديش إنه أنت تولد وأنت في عليك ليبل. يعني آه، أنت آه، آه. من وأنت صغير خلاص، إذا أنت عائلتك كذا فأنت كذا، إذا أنت والمجتمع أحيانًا بيقبلش إنه أنت تطلع غير عندك فكر جديد أو عندك إشي جديد، لأ أنت خلاص أنت بدك تكون مرتبط بهذا الإشي. وهذا للأسف في ظلم كبير لكثير من الطاقات وكثير من آآ الحاجات اللي ممكن الشخص بحاجة إنه يعبّر عنها. ممكن لو بالسابق ممكن إنه أنت يكون عندك تنوُّع معيّن أو يكون في عندك انتماءات ممكن تكون أكثر ولاءً لفصيل معيّن، لحزب معيّن. ولكن بارجع باحكي إنه بالظرف اللي أنت موجود فيه كحدا أكاديمي وكحدا مُربّي لأجيال، وكحدا عم بيقدّم فكر أو عم بيقدّم شيء تربوي. أنا برأيي إنه هون أنت يعني يعني رح تتعارض حتمًا يعني مع هذا الإشي، إلا إذا أنت كنت خلص متصالح مع ذاتك إنه أنا ما عنديش مشكلة بهذا الموضوع. عمر أنت نشأت في بيئة مسيّسة، عائلة مسيّسة؟ طبعًا، طبعًا. يعني أنا عائلتي آمم باقدر أحكي لك إنه أغلبهم أنا عندي 10 أو 9 إخوة. ال9 إخوة في منهم 7 اتحبسوا. فأنت لك أن تتخيل أنت لمّا مش مسيّسة، في كتيبة باذكر يعني. باذكر بال98 كان أول اعتقال، أو كنت أول مرّة يعني باشهد هذاك الموقف، إنه ييجي الجيش على البيت الساعة 2:00 يقتحموا البيت يعتقلوا 4 من إخوتي الكبار بنفس اليوم. فكانت هاتيك بالنسبة لإلنا صدمة كبيرة. وبصراحة من هناك بلشت أنت تدخل إنه أنت تفهم شو اللي قاعد بيصير، إنه ليش هيك بيصير ومين إحنا وليش هذول بييجوا علينا. وأنا بهذيك الفترة شو كنت عمري 10 سنين تقريبًا 9 سنين. بس المشهد ما زال مرسوم وثابت وراسخ عندي، إنه من هناك شعرت إنه بلش يصير في تحول في داخلي، إنه شو يعني فلسطيني؟ شو يعني إنك تكون تحت احتلال؟ شو الآثار اللي ممكن تترتب عليك؟ شو المعاناة والأشكال اللي أنت راح تكون موجود فيها؟ آمم، وبعد ذلك طبعًا كان في سلسلة كثيرة من الاعتقالات ومن آآ، بتعرف يعني هذا الموضوع أي فلسطيني معرّض له في أي وقت وفي كل ما صار مشكلة ممكن تتعرّض له أي عائلة عمليًا. أنتِ بتحكي لي قاعد إنه بال98 مشهد اعتقال أخوتك ال4 هو المشهد الفيصل أو الفارق فعليًا في علاقتك في فلسطين؟ صحيح. لأنه كانت أول مرّة بالنسبة لإلي عم باشوف إنه حدا بيدخل على البيت بطريقة عدوانية، عم بكسّر، عم بيصرّخ، عم بيعتقل، عم بيضرب. آمم مشهدية أنا يعني مشهدية ما زلت مش قادر أنساها. آآ بهاديك الفترة كان عمري بس 9 سنين، يعني ما كنتش يا دوب عم باعرف شو عم بصير. لكن بعديها كثير أو كم هائل من التساؤلات اللي ببلش يسألك ويحكي لك إنه ليش قاعد بصير هيك، ومين أنت ومين هدول وليش شو لبين ما شوي أنت تبلش تفكر وتشوف وتقرأ وبتعرف يعني لما تكبر شوي أنت عم تندمج بشكل لا إرادي في الحالة الوطنية بشكل كبير. وتصير تعرف كل الفصائل السياسية والأحزاب وشو عم بيحكوا، وهذا مين وهذا مع وهذا وهذا ضد، وكل هاي التفاصيل بتبلش بالنسبة لإلك. بس لأنه بدي أحكي لك إنه مش إحنا أو خليني أحكي عن حالي بشكل أساسي. يعني أنا ما كنتش عمري أفكر بإشي اسمه سياسي أو إشي اسمه اعتقال أو إشي اسمه تحزب أو أحزاب أو إلى آخره، أو حتى إنه قد إشي وطني فلسطيني. لكن بعد هذا المشهد اللي فرضوا علينا الاحتلال، مش إنه إحنا طالعين يعني والله لو إحنا مش تحت احتلال لأ في عنا حياة peace تمامًا.
بس إحنا تحت الاحتلال اللي فرض علينا هاي المشهدية، وبالتالي الاحتلال اللي كان سبب من حيث لا يدري طبعًا، أو بدون بالنسبة له معلومات، بإنه يكون في كثير من الناس اللي بيهمهم موضوع الوطن والبلد، وبيهمهم القضايا السياسية والاجتماعية والوطنية. كثير من التحزبات السياسية اللي ظهرت، كثير من الشباب اللي لجأوا لهاي الأحزاب السياسية، الحركات الاجتماعية اللي كانت موجودة، هي بالأساس محركها الأساسي واللي فرضوا علينا هو الاحتلال. خلينا نحكي شوي بالحالة الفلسطينية، لأنه إحنا بعتقدش إنه لساتنا وصلنا لحالة الدولة اللي نحكي إنه إحنا هلا ممكن بإمكاننا نعمل حراك سياسي لتغيير قانون، ولا لتغيير ولا لمطالبة بانتخابات، ولا لأ، إحنا ما زلنا يعني تحت احتلال. طب عمر، احنا انت قاعد بتحكي زيي انه بمعنى مثلا شكل الوعي السياسي انك انت يا اما تجرب تنخرط في فصائل هيك يعني بالنشآت تبعتنا من المدارس للجامعات، او انك فعليا تستظل في واحدة منهم. يعني كانت دائما في كل حدا بكون في له جولة، او فعليا حتى بكون عنده فضول اتجاه فصيل ما، بس كل حدا هيك ما بكون سلك يعني من الاول للاخر بذات المسار. يعني عندك متاح، بس ما في خيار انك انت تشتغل سياسي خارج هاي السياقات. يعني هيك جيالنا كانت واضح انه في فوارق كتيرة صارت بال 15 وال 20 سنة الأخيرة. بس كمان بنفس الوقت في هيك فترة علقنا فيها انه ما في تنظيمات، ما في احزاب، طوال الوقت نقول ما في تعبئة، ما في تنظيمات، ما في احزاب، الاجيال باظت والناس مش عارف ايش. اجت 2021 وفرزت هذا الجيل اللي انطلق لحاله بسرد روايته، بقيامه بالنشاط الإلكتروني أو النشاط الرقمي. واللي كمان المشهد لإلي الذروة تبعته، ذروة هذا الشيء اللي بنحكي فيه، هو تراكم سنين طبعا من النشاط والتضامن والمناصرة على مستوى العالم. ما سنين طويلة، بس في شريحة عمرية نزلت على الشارع ما بعد 7 أكتوبر قبل ما الفلسطينيين يقدموا روايتهم. فبالتالي احنا قاعدين بنحكي على جيل مش بس محصور بتيك توك، هو كمان موجود على الشارع في الميدان، بس ما بنتظر حدا يلقنه الرواية. هو بنزل فعليا بتحدى بند، بيكسر فعليا اشياء كتيره. وبعتقد يمكن انت في اول الحوار لما حكيت على في جدران او في حواجز بينك وبينهم، يمكن انا بعتقد واحد من الحواجز كميه الجرأة اللي موجوده او الاستعداد فعليا للمغامره. هذا يعني بتعلق بشريحه عمريه مزبوط، بس هون في اشي عم بكون مختلف تماما. صحيح، بتوافقني في صحيح. هذا الحكي؟ طبعًا، طبعًا. أنا باحكي لك، أنا مش بدي أرجع ل21، بدي أرجع قبل 21، من 2015 تقريبًا لمّا بلّشت عمليات الطعن. وبلشنا امم نشوف الأحداث، إنه هدول الناس هم شباب 17 18 سنة، ما عندوش أي فكر سياسي، مش مؤدلج بتاتا. لكن هو بالنسبة له لما يجي بده يدخل على القدس، ولما بده يروح على مكان يجي الجندي الإسرائيلي يمنعه ويبهدله أو يتصرف معه بأسلوب غير لائق، هذا الشيء صار يمس قيمته، صار يمس شخصيته. وبالتالي هذا الإشي طبعا موجود في ظل إنه أحكي لك صراحة، وصلنا أو وصل هذا الجيل تحديدا لفكرة إنه الأحزاب السياسية بطلت قادرة تعطيني إشي. وصلنا لمرحلة إنه هو صار شوي يقول إنه يعني الأحزاب السياسية مش عم بتقدم إشي، مش عم بتفيدني، مش عم بتلبي لي الإشي اللي أنا بفكر فيه. وبالتالي أنا ليش أروح أنخرط في أي أحزاب سياسية أو لا، أنا إذا بدي أكون بشيء وطني ممكن أكون فيه بشكل فردي. وفعلا لما اجت ال21 وشفنا تحديدا ايام ما كانت موضوع الشيخ جراح والبوابات القدس وكل هذه التفاصيل، بلشنا نشوف انه الجيل اللي ما توجهش لعمليات الطعن هو توجه للسوشيال ميديا، وتوجه لتيك توك، وتوجه ل وسائل التواصل اللي موجوده والمتاحه. وبلشنا نشوف نوع جديد من المحتوى والتفاعل لأول مرة في تاريخ القضية الفلسطينية، إنه مشاهير ومؤثرين على مستوى العالم عم يتضامنوا وعم يتفاعلوا مع محتوى فلسطيني، وإنه الفلسطينيين صار بإمكانهم إنهم ينتجوا محتوى على وسائل التواصل الاجتماعي، محتوى تعبوي. يعني أنت لما تشوف شباب القدس اللي كيف على التيك توك كانوا يقدموا محتوى عن القدس وعن الأشياء اللي عم بتصير بالقدس
بال21 وكل هاي التفاصيل بتقول إنه وهذا الإشي بالمناسبة إسرائيل حاربته كيف كانت تعتقل اللي عم بيقوموا بعمليات، وهي كانت تعتقل وتلاحق الناس اللي عم بينشروا فيديوهات لها علاقة بموضوع القدس وموضوع المحتوى الفلسطيني بشكل أساسي. وقدرنا أنه نحقق بعض النجاحات أنا بشوف بهديك بال21 بموضوع النشر والمحتوى الفلسطيني بشكل كبير، رغم أنه بعدها تم ملاحقته. واحنا بنعرف انه كثير من المؤثرين او البشاهير على مستوى العالم جزء منهم بعد ملاحقة اللوبي الإسرائيلي رجع حذف محتوى لأنه تعرض لتهديدات، تعرض ل كثير تفاصيل. لكن برجع بحكي انه وهذا الاشي ينطبق على الاشي اللي احنا عم نعيشه اليوم، انه انا ما عندي مشكلة او مش كثير بزعل لما ينحذف المحتوى بعد ما يوصل، لانه انا من ناحيه علميه عم بنظر لها بشكل اساسي. بالنسبه لي التاثير بيوقع، يعني التاثير يقع متى ما الرساله وصلت. هلا هذا التاثير قد يكون آني، وهذا التاثير ممكن تشوفه بعد 20 سنه. لكن الشخص اللي شاف الفيديو او شاف محتوى بال21 لاعتداءات الاحتلال او بال 2023 24 بحرب غزه، وهذا المحتوى وصل لجمهور عالمي اللي شاف هذا المحتوى وجرائم او انتهاكات او الى اخره، مجرد ما شاف هذا المحتوى وصل او دخل في فكره وفي عقله، في عقله اللاواعي. اذا شاف هذا المحتوى اكثر من مره في فتره زمنيه فهو راح يترسخ في عقله اللاواعي. وبهاي الحاله حتى لو المحتوى انحذف، هو وصل وصار فكره عند هذا الجمهور مين هدول الناس او شو اللي عم بصير. وبالتالي ممكن انه هذا الفيديو ينحذف، لكن التأثير تبعه ما بضل موجود. لانه هذا الشخص لما يرجع بعد 2 3 10 سنين تسأله انه عن القضية الفلسطينية او عن حرب غزة او عن انتهاكات اسرائيل او عن اسرائيل، رح تلاقي انه صار في عنده موقف معارض لاسرائيل، بس هو بعرفش كيف تشكل هذا الموقف مرات. بس هو صار عنده هذا التشكل لانه شاف محتوى معين. وبالتالي انا بعتبر انه النجاح الحقيقي بانه انت قدرت توصل لجمهور عالمي، جمهور جديد، سواء على وسائل التواصل الاجتماعي او على تيك توك تحديدا من 21 او بحرب غزه الاخيره. اكيد المحتوى قاعد بتم ملاحقته، بتم حظره، بتم منعه، بتم كثير تفاصيل بهذا الموضوع، واسرائيل مش مقصره بهذا الجانب بشكل اساسي. ولكن انا بهمني انه في محتوى وصل، وهذا المحتوى لجمهور عالمي وكبير وشاف الرسالة وفهمها بشكل صحيح، ومش فيديو واثنين وثلاثة. أنت بتحكي عن عدد. أنا حاولت أشوف بعض المحتوى اللي موجود أو بتابعه من بداية الحرب عمليا. أنا وجدت إنه في فيديوهات ريلز 30 تاني بتحكي عم تدعم القضية الفلسطينية بأغنية أو بميك أب أو ب حدث معين أو بفعالية محددة، أو عم بيحكي عن غزة أو عن واقع الحرب أو عن جريمة إسرائيلية أو عن إبادة جماعية. هذا الفيديو وصل ل80 مليون مشاهدة. وقيس عدد هائل من الفيديوهات اللي عم يحكي عن القضية الفلسطينية، بيحكي عن هذا الفيديو. أنا بعد ما يشوفه 80 مليون شخص بعد أسبوع ينحذف، ما عنديش مشكلة. هلأ هاي مشكلة عمليا لانه هو انتهاك لحقنا كفلسطينيين ولا المحتوى الفلسطيني. لكن الفكره انه هذا اختراق انا بعتبر انه احنا قدرنا نحققه مش بس كفلسطينيين او بمعاونه المتضامنين الاجانب والعرب وغيره اللي نشروا بهذا النوع من المحتوى، انه قدرنا نحقق اختراق انه يوصل هذا لجمهور كبير وجمهور واسع. وهذا إشي انا برايي مش سهل، لانه ثمنه كمان مش سهل. ثمنه هو دماء ابناء فلسطين وابناء غزه بشكل اساسي. لانه هذا المحتوى في جزء مهم منه مش معتمد على صناعه المحتوى، انه انت تركب صور او فيديوهات. في جزء مهم جدا منه هو معتمد على الشيء الحقيقي اللي اليوم انت ممكن تمسك تليفونك بغزه وتعمل بس صوره او تعمل فيديو صغير للواقع مثل ما هو. انت مش بحاجه انك لا تحط صوت، ولا بحاجه انك تكتب، ولا بحاجه انك تركب صور او تمنتج او تستخدم ذكاء اصطناعي.
وهذا الواقع الأليم هو بحد ذاته شكل هذا المحتوى اللي حقق اختراق. والجانب للأسف إنه هو جانب أليم، إنه نجاح هذا المحتوى هو كان بسبب الألم، وبسبب الإبادة وبسبب الدمار اللي انوجد فلسطينيا. عشان هيك مش سهل إنه الجمهور يرجع ينساه، حتى الشباب الصغار، حتى جيل زد، حتى جيل ألفا، حتى لما يشوفوا هذا المحتوى هم مش سهل إنهم ينسوه بشكل سهل وبسيط. عمر، من ناحية تانية اللي انت بتقوله بخوف. لما تقول لي 80 مليون في رسالة وصلت ل 80 مليون، ما عندكش مشكلة انه تكون حققت الاثر بمجرد الوصول ومراكمة فعليا الاثر. عظيم، ممتاز. بس كمان عندي فضول اعرف اذا فعليا موارد المعرفة عند الشرائح العمرية هذه هي مش من تنظيمات، مش من احزاب، مش من التلفزيون، مش من برامج وثائقية، مش من كتير من الموارد اللي ممكن تاخد منها معلومة موثوقة. كويس. من وين الموارد هاي؟ مع الأخذ بعين الاعتبار أنه جزء أساسي أصلا من نجاحهم أنهم قدروا يكسروا فعليا أو يفقدوا الثقة بكل مصادر المعرفة اللي إحنا فعليا اليوم نيجي نحكي بفلسطين. المواقع الإخبارية كلياتها ما في موقع ممكن يعمل لك تحقيق استقصائي محترم، بس إحنا ما زلنا منتابعها. ما في بنكون عارفين انه المواقع الفلانيه ما بتحكي على القضيه الاجتماعيه مقتل المراه في المكان الفلاني، بس بنضل نتابع الموقع هذا. في حدا اجى نزع يعني الشرعيه عن هذه المواقع بالنسبه له لشريحه عمريه ما وتجاوزها. بس بذات الوقت عمر، في اشي هون يعني بخوف. يعني مع صحيح. الشك، مع الكسر بموارد المعرفة، مع الكفر بكل فكرة السلطات اللي موجودة، سلطات أمنية وسلطات غيرها، وحتى فكرة التعامل مع الفيديو، إنه اللي حقق أو المهم إنه يوصل مهما حقق أرقام، حتى لو حذفوه برجع بعمل حساب تاني. بس بذات الوقت الرواية الفلسطينية حساسة جدا، واحيانا تشكل كردة فعل على الرواية الإسرائيلية بمواضع ما. يعني هذا بمكان تاني. فبنفع تساعدني أفهم موارد المعرفة الجديدة الحديثة اللي ترتقي لمستوى أو تتناسب مع مستوى صناعة المحتوى اللي بنفع نسميه جديد كمان. شوف، بشكل أساسي يعني في عنا شقين هون، إشي له علاقة بالموارد وإشي له علاقة ممكن نحكي بالfake news كمان. آمم، بشكل أساسي الموارد اللي اعتمدوا عليها، خلّينا نحكي من منصة تيك توك بشكل أساسي، في موضوع الحرب بشكل أساسي، كانت مُعتمدة أولًا على الناس منتجي المحتوى اللي موجودين في غزة أو بالأراضي الفلسطينية. بمعنى إنه إحنا ممكن نشوف الفيديوهات أو الreels اللي كانت منتشرة عالميًا لمجموعة من الصحفيين، مجموعة من المؤثرين اللي كانوا بيغطوا الحرب في بداياتها واستمروا. وإحنا شفنا مثلًا نموذج معتز عزايزي، نموذج باليستي عقاد، نموذج كثير من الصحفيين، وخاصة اللي كانوا بينشروا باللغة الإنجليزية. على بالعربي كمان شفنا عبود بطاح، شاب بعمره 18 سنة 17 سنة حتى، عم بنتج محتوى هو بس عم بيظهر الواقع. هلا في إشي مهم بفكرة الريل، إنه هي بتحاول تكون قائمة على ما يحدث في هذه اللحظة، أو إشي واقعي جدًا. ما بديش إشي مشغول بطريقة معمول له مونتاج أو شي داخل عمليات إنتاج محتوى بشكل كبير. لأ، هو بشكل أساسي بده شيء حقيقي واقعي بيعكس الواقع في هاي المنطقة بهاي الحالة الآن. وبالتالي هاي كانت نقطة قوة، إنه هذا المحتوى بشكل أساسي هدول الناس اللي عم بيصوروا من أرض الواقع شو عم بصير من قصف ودمار وقتل وتشريد ونزوح وإلى آخره، هو بس عم بيصور شو عم بصير الآن. وبالتالي وهذا اللي خلق الفايرال فيديو، المحتوى اللي انتشر بشكل كبير. لما تشوف منظر المساعدات اللي نازلة من السماء على أهل غزة، بس حدا عم بصور بفيديو انه كيف شكل المساعدات نازله على الدمار، هذا الفيديو حقق 50 مليون مشاهده في اقل من يوم.
وتلاقي انه الحسابات الاخرى كلها اخذت وتناقلت، وانت ما عملتش، انت ما عملتش شيء، انت لا منتجت ولا حتى ممكن بس كاتب، ممكن تلاقي عليه كلمه واحده مكتوبه او هاشتاج واحد. هذا بشكل اساسي. اثنين، بل موضوع المؤثرين العرب والاجانب، هذا موضوع كثير كان حاسم ومهم. انه هاي الفيديوهات جزء كبير من المؤثرين بلشوا ينقلوها وينشروها على حساباتهم، وهدول عندهم مئات الآلاف وملايين من المتابعين، وبالتالي كان في انتشار بشكل كبير وواسع لهذا الموضوع. وعشان هيك كمان واحد من في شيء مهم حصل كمان خلال على السوشيال ميديا كلها، انه المؤثرين اللي بيدعموا القضيه الفلسطينيه او اللي بيدعموا اسرائيل، وبلشت تظهر عندي قوائم بلوكس، انه الدعوات وحملات على السوشيال ميديا على تيك توك، انه اي مؤثر ما بيدعم القضيه الفلسطينيه اعمل له بلوك او اعمل له ريموف، او ما تحضروش او ما تشوفوش او قاطعوا. وهذا حقق انتشار كبير، ومؤثرين على مستوى العالم وممثلين بهوليوود اضطروا انهم احيانا يعبروا عن رايهم ويكتبوا بيناصروا القضيه الفلسطينيه. وراح تشوف انه كمان قديش الاشياء ممكن تكون بسيطه، لكن انه يعني مثلا حدا من المؤثرين العرب مثلا اللي هو عم بيعمل فيديو لايف على تيك توك، فهو بس عم بشوف انه عم بيحاول يجيب حدا على اللايف يكون من اسرائيل او يهودي باسرائيل او من المستوطنين او من الجيش. فانه بس يطلع حدا مثلا يكون مجند بالجيش او مجند اسرائيلي، يروح يشغل له اغنيه فلسطينيه، مقطع كتير بسيط كتير خفيف كتير لطيف. ما فيش فيه أفكار معقدة. انه هو بيستنى لما يجي حدا اسرائيلي وبس يطلع على الشاشه عم بشغل اغنيه فلسطينيه، فهذاك ممكن يقطع، ممكن يروح، ممكن يصير يسب، ممكن كتير كتير تفاصيل. هاي المقاطع حققت واظهرت قديش انه الاسرائيليين ناس عدوانيين وما عندهم ثقه بانفسهم، وفي عندهم مشاكل نفسيه واجتماعيه بشكل هائل. انه حتى مش متقبل، وحتى الناس المدنيين بقول لك انه جزء منهم عم بيحكي انه عادي احنا قتلنا اطفال وما عندناش مشكله نقتل اطفال. شوف قديش انت حجم المرض النفسي الموجود في المجتمع. ففي اشياء رغم انها كتير بسيطه لانها كشفت كثير من الخبايا اللي كانت موجوده. وهي بشكل اساس طبعا من الموارد الاخرى اللي كانت موجوده، اكيد القنوات ووسائل الاعلام اللي لها صفحات على تيك توك بشكل اساسي. في جزء منهم نجح انه يحقق، يعني انا بحكي لك انه في جزء منهم نجح انه يحقق او يعمل محتوى وينتشر بشكل ايجابي ويجيب اعداد كبيره من المشاهدات. المحور الثاني المرتبط بهذا السؤال برضه، انه كان في انتشار هائل وكبير كمان لموضوع الفيك نيوز او الاخبار الزائفه والكاذبه والمضلله. لانه كمان مره تيك توك مش منصه انت بتقدم فيها محتوى موثوق 100%، وعدد المستخدمين الموجودين واللي كل حدا ممكن يدلي بدلوه ويقدم محتوى. فهذا الاشي بخلي الموضوع انه اي شيء ممكن ينتشر. وعشان هيك في بدايه الحرب شفنا انه في كثير محتوى كان عن موضوع اغتصاب النساء وقتل الاطفال اللي عملوه ب7 اكتوبر، وفيما بعد طلع انه مش صحيح، لكن هذا المحتوى في البدايه انتشر. الامر الاخر المحاربه الاسرائيليه للموضوع بملاحقه الناس اللي ممكن بتقدر تلاحقهم سواء داخليا او خارجيا من خلال قنوات اللوبي الاسرائيلي، إضافة إلى المحتوى الإسرائيلي اللي برو إسرائيل المناصر لإسرائيل كمان في العالم، لأنه في عندهم محتوى كمان مناصر بالعالم وكمان مش سهل. ولكن بهاي المرة لأول مرة بواجه محتوى فلسطيني قوي وما بقدرش حتى على أحيانا على مواجهته. بتلاقي إنه الرواية الفلسطينية اللي موجودة على تيك توك صارت بتتغلب على الإسرائيلية.
وصاروا اللي بينشروا وبيدعموا إسرائيل مرات يدعموها على خجل، ومرات إنهم يتعرضوا لنقد لاذع، تدخل على التعليقات الموجودة على صفحاتهم وعلى الفيديوهات تبعتهم بتنعتهم بأنهم هم مش إنسانيين ومش حقوقيين ومش مش بني آدمين اللي بيدعموا القتل والإبادة. وهذا بالنسبة للمجتمعات الغربية بحكيش عن الرواية الرسمية، بحكي عن الرواية الشعبية. انه الروايه الشعبيه لما تشوف هاي المشاهد القاتله وتشوف انه انت عم تدعمها لسه، ففي عنده مشكله اخلاقيه انسانيه اللي بدك اياه. فالمحتوى الاسرائيلي كان موجود، كان بنشر اخبار مضلله بشكل كبير، كان في محاربه للمحتوى الفلسطيني. لكن برجع ورغم لسه القيود اللي فرضت من قبل تيك توك ومن قبل المراسلات اللي ما بين وحده السايبر الاسرائيليه وما بين قنوات وسائل التواصل الاجتماعي زي تيك توك، اللي خلتها تحذف محتوى متعلق بفلسطين، لدرجه اليوم الناشطين او الشباب صاروا عم بيستخدموا شكهه البطيخ. هاي اليوم صارت شكهه البطيخ تدلل على القضية الفلسطينية وعلى علم فلسطين، لأنه تم حظر مثلا العلم أو المحتوى الداعم لفلسطين. ولكن مع ذلك شوف، رغم كل هاي القيود اللي موجودة، وقدر المحتوى أو الرواية الفلسطينية توصل لجمهور واسع وكبير. وهذا الجمهور اللي برجع بحكي لك إنه هو ممكن مش مؤدلج ولا مؤطر ولا عنده حتى فكر سياسي واضح، لكن هو عم بشوف ناس عم تتقتل. وبالتالي بغض النظر شو كان السبب او شو كان، وبالتالي انا في عندي مشكله اخلاقيه بالموضوع. وانا برايي هاي النقطه اللي قسمت ظهر الروايه الاسرائيليه على وسائل التواصل الاجتماعي، انه انت عم بتروح لجمهور اولا شعبوي صحيح، ولكنه مشبع بافكار الاخلاقيه والانسانيه والديمقراطيه اللي بينظروا عليها الغرب والامريكان باخر 50 سنه بالعالم. وبالتالي هذا الجمهور صار في عنده تناقض، انه عم بشوف قتل لاطفال ونساء وتشريد والى اخره، وعم بشوف الموقف الرسمي قاعد بيدعم، وبالتالي لحكومته سواء باوروبا او بامريكا. وبالتالي صار في عنده مشكله اخلاقيه انسانيه، في كلاش بالموضوع. وهذا برايي هون كان في نقطه تحول دعمت موضوع الروايه الفلسطينيه، القضيه الاخلاقيه والانسانيه. بديش احكي انه مش القضيه السياسيه. القضيه السياسيه محتمله اراء كثير، لكن القضيه الانسانيه والاخلاقيه هي اللي خلت هذا الموضوع يكون حاسم ويكون لصالح الفلسطينيين مش لصالح اسرائيل. الامر الاخر انه العالم او الناس الموجودين على هاي المنصات شعروا بتناقض اكبر لسه لما بلشوا يقارنوا بالموضوع الاوكراني، موضوع الاوكراني الروسي. كيف انت كحكومه إلك 4 سنوات قاعد بتعبئ في الجماهير تبعتك بدولك بأوروبا وبأمريكا، بتحكي لي عن قديش روسيا قتلت من الأوكران وقديش شردت وقديش وإلى آخره، والدعم الحكومي والدعم الشعبي والمش عارف إيش. لكن بس لما نقلب الكاميرا نروح على فلسطين نشوف الحالة معكسة تماما. لهذا التناقض كمان صار في تناقض كبير وتحدي كبير، انه انا كيف بدي ادعم القتل هون وانا قاعد بدافع عن القتل اللي موجود هون. وهذا الاشي كمان منصات التواصل الاجتماعي كان حاضر عليها بشكل كبير. وكثير من الاجانب اللي بلشوا يحكوا، مش بس المستوى الشعبي، لا بنحكي عن مستويات يعني سياسية وثقافية، كانت بتحكي عن هذا الموضوع. والأوكران بالمناسبة عندهم محتوى مقاوم لروسيا على تيك توك، وبالتالي الجمهور قاعد بشوف هذا المحتوى وقاعد بشوف هذا المحتوى. هلا في الجانب السياسي والافكار السياسيه والممارسه السياسيه سهل انه انت تجمع ما بين هدول التناقضين، لانه الشخص السياسي اللي عنده افكار مسبقه وايديولوجيات هو قادر انه يعرف انه انا عندي مصالح هون، عندي مصالح هون، في سياسي، في شيء دولي، وهذا الشيء متعارف عليه. بس الناس جيل زد، جيل الفا، الجمهور الشعبي اللي تشبع بأسس الديمقراطية وحقوقية والإنسانية وإلى آخره، بلش يشوف إنه لا، مش راكب القصة.
في شيء مش راكب معهم. وأنا برأيي هذا أيضا كان من الأشياء اللي كشفت زيف الرواية الإسرائيلية والرسمية الأوروبية والأمريكية، وخلى أنه في شعبيا نوع من التضامن مع فلسطين. وبالمناسبة هذا اللي بتظهره قاعدة استطلاعات الرأي، لأنه عم بشوف إنه استطلاعات الرأي الأمريكية عم تحكي إنه قديش الشباب اليوم الأمريكي بالنسبة له صار مهتم أو بأيد القضية الفلسطينية، الدولة الفلسطينية، بغض النظر شو التفاصيل، ولكنه هذا الإشي ما كانش موجود. عمر بدي أرجع عليك شوي أنا. تفضل. بعتقد في كمان احتفاء مفتوح عم بيكون، يعني بكل شيء جديد. كان ممكن أتعاطى معه بشكل يعني من غير حدة لو إنه تمام هيك بس أنا وياك قاعدين بنحكي فيه وهو موجود بمنصة، ولكن أنا بالنسبة لي مستويات تأثير المحتوى هذا ما بتتعلق بس بالقضية الفلسطينية، كمان صارت تغطي أو تغير من شكل الإعلام ككل، من شكل المحتوى ككل. بنلاقي إنه في شبكات كتيرة أعادت النظر بدليل الأسلوب تبعها، المعايير المهنية تبعتها عشان تتعامل مع المحتوى اللي موجود على تيك توك. هلا وانت قاعد بتحكي بتحتفي بفكرة انه في شخص جاب اسرائيلي وشغل له اغنية فلسطينية وكسر عينه، او اللي هو دخل معه حوار ولف عليه ودار. بشوف الفيديوهات هذه انا بكون عندي فضول كتير اعرف، وكانت تستفزني يعني انه جاب الجندي وقال له انت اثبت عدوانيته، ممتاز حلو، بس تتعامل معه. بعدين صار في نقاش وفي ديبيت موجود وشغال. هلا اذا بدنا نيجي نرجع لورا شوي، احنا في الجامعات يعني النشطاء الفلسطينيين في الجامعات ما بحطوا حالهم على ارضيه مناظرات مباشره مثل هاي. بالاعلام احنا حاربنا الجزيره سنين طوال يعني بقضيه انه ظهور الاسرائيليين عليها، وخسرت كتير الجزيره بهذا الاشي. وكسبت فعليا تلفزيونات مقابلها بس لانها ما بتجيب اسرائيليه يعني بهذا السياق. من مكان تاني كمان في من 2011 واطلع كان في كمية الثورات، كمية القتل، كمية الدمار اللي صارت. طلعت على السطح كمان معايير مهنية، كيف تتعاطى تصور الجثث الجرحى، كيف لما تدخل على موقع انت كمان عم تحتفي بفكرة انه في حدا موجود في الميدان نقل صورة اطفال موجودين مقتولين مثل ما هم، او طلع واخذ فيديو الطفلين حطهم بحضنه وشغل الصور ومش عارف هم اطفال مين يعني، او ما عرف فعليا انه، او طلع ومسك طفل ما وقال تبرعوا لنا او استخدموا لنا او ايا كان يعني. ومن مكان ثالث كمان بمعايير الخصوصية صار في، بعتقد يعني بدي اسميه هيك انا، في انتهاك لخصية أفراد، لخصية بيوت، لخصية ناس. لما أنت صار في ثقافة أنه أنا ممكن أجي عندك على الدار أصور الدار وأنت يعني ما أسألك، وأنت تلاقي حالك مثلا دارك بالليل موجودة على السوشيال ميديا عند حدا من غير حتى هذا الاستئذان. يعني بتعرف هذا الاستئذان أو التنويه ما عادش موجود. فأنا لإلي هدول الثلاث معايير يعني، أو هدول الثلاث مشاهد هسه بس من شو أنت بتحكي، بعتقد انه لازم نكون فيهم اكثر حذرا واقل فعليا احتفاء، حتى لو انه النتيجة انه كسر عين الاسرائيلي واثبت عدوانيته، هذا شيء احنا تنازلنا عنه. شيء ثالث، حتى لو بروايتنا الفلسطينية بدنا نثبت للعالم انهم في ابادة حقيقية موجودة، بس انا ما بنتهك حرمات الضحايا. يعني في حرمة لإلها اليوم ساقطة تماما من كل الحسابات. تعرف حتى التلفزيونات بطلت تعمل البلير يعني، او تغطي فعليا او تموه. والنقطة الثالثة قضية معايير الخصوصية، ما عادش موجود هاي يعني. حتى ممكن في ناس تضحك علي هسا انه انت يعني شو بتحكي عادي يعني، شو القصة، صور بالصالون وطلع يعني. لا، أنا باتفق معك تمامًا. بالعكس، أنا يعني هذا الشق اللي لازم إحنا نكمّل فيه تمامًا هو الصحيح. هلّأ أولًا أنا بديش أحكي احتفاء بقدر ما هو تشخيص لما حصل على أرض الواقع. الأمر الآخر إنه شوف، أنا من أشد الناس اللي ضد يعني موضوع التطبيع، وموضوع حتى في إشي اللي هو التطبيع الإعلامي كمان، واستضافة الإسرائيليين على وسائل الإعلام. لكن شوف، أنا هون قاعد باحكي لك إنه إحنا بنحكي عن مستوى شعبوي، تمام؟ مش مستوى رسمي، وأنت ما عليك سيطرة عليه. يعني هذا المؤثر اللي هو ممكن يكون عربي أو أجنبي،
واللي قاعد بأمريكا واللي قاعد بكذا وقاعد بيحكي مع الإسرائيلي، بس أنت ما إلك سيطرة عليه، وهو مش مقتنع بفكرة التطبيع اللي أنا بافهمها كفلسطيني. لا بس صار في آآ عرب كمان موجودة بتعمل نفس الدور. موجود، بس كمان هو مستوى شعبوي وليس مستوى رسمي، إنه هدول مستخدمين موجودين على هاي المنصة. هلأ أنت ممكن إنك تدعو للمقاطعة وقديش أضرار هذا الإشي، أنا باتفق معك تمامًا، بس المشكلة إنه هدول الناس مش عم بيسمعوا منا، ولا عم بيسمعوا من الجهات الرسمية والحكومية اللي بتقول له إنه تحكيش مع الإسرائيلي أو ما تستضيفش الإسرائيلي. لا، هو مش هيك بفكر، هذا الجيل مش قاعد يفكر هيك. هاي المشكلة، إنه إحنا في عندنا كمان اللي أنت حكيته، إنه عم بدها تغيير في السياسات أو نلاقي طرق أو وسائل بحيث إنه فعلًا يكون في ضبط لهذا الموضوع. حجم الانتهاكات الخصوصية اللي موجودة 100% أنا باتفق معك، وهاي الخصوصية بارجع باحكي المشكلة فيها إنه مين الجهة اللي ممكن تفرض هذا الإشي على، إذا تيك توك نفسها كمنصة أو راعي لهي المنصة ما عندهاش المشكلة بالموضوع. ومرات في أشياء طبعا قدروا إنهم يتعاملوا معها على المستوى الخصوصي والمستوى الإنساني، لكن بالقضايا الفكرية والسياسية أنت بتتعامل مع جيل زد، وإحنا حكينا في البداية إنه هذا الجيل صار في له خصوصية ومعايير مختلفة. أنا ما بحكي عن إعلام رسمي، أنت ما بتحكي عن جزيرة ولا لا لا انا عربية انا انا ما ولا. بحكي اعلام رسمي، بس انت بتحكي، بتعرف احنا بظرف سنتين فقط عمر صاروا نفس النماذج اللي انت بتحكيهم بيشتغلوا بمؤسسات رسمية. يعني صارت المؤسسات الرسمية تستقطبهم للعمل داخل المؤسسات عشان يجيبوا تأثيرهم وجمهورهم، فهم بيجوا بمعاييرهم. صحيح، صحيح. وهذا بده فعلًا تفكير وطرق وأساليب جديدة ترجع تحكي لي شو المعايير اللي هدول الناس بدها تنطبق عليهم. بس بدك تعرف إنه شوف موضوع التطبيع إحنا بنحكي فيه وإحنا بنقاتل عشانه بالمؤسسات الرسمية وبالمؤسسات الحكومية وبالمؤسسات الإعلامية حول العالم. لكن بارجع باحكي لك إنه على المستوى الشعبي أحيانًا خاصةً الشعبي غير الفلسطيني، تمام، أنا ما باقدرش أفرضه أو أحاسب عليه، ولكن أنا باقدر أجني ثمار إذا كان موجود لإله. إذا كان في شيء ممكن باقدر أستفيد منه من الإشي اللي already موجود أو الناس اللي عم بيستخدمه، فأنا صفًا ما عنديش مشكلة بهذا الموضوع. شوف إحنا كنا بهذا النقاش كمان إنه كنا عم نحكي بفكرة إنه على السوشيال ميديا أو على تيك توك تحديدًا اليوم، أنت صار في عندك إن الخلفية الفكرية والسياسية للشخصية الموجودة مش كتير مهمة بالنسبة إلك، بقدر ما مهم إنه هو شو عم بيقدّم شيء ممكن يكون مفيد لإلك أو بيخدم التوجهات الموجودة. عشان هيك يعني ممكن أحكي فكرة جريئة شوي كمان، إنه إحنا ما عندنا مشكلة إنه الLGBT المثليين اللي موجودين بالعالم اليوم في جزء منهم عم بيناصر القضية الفلسطينية. وبالتالي أنا ما عندي مشكلة إنه هدول يناصروا القضية الفلسطينية أو إنه يتم التعاون معهم بطريقة ما لخدمة، لأنهم هم عم بيشوفوا عم بيعبروا عن رأيهم بهي القضية، واضح إنه في لهم حضور وفي لهم تأثير في قطاعات معينة في العالم. وبالتالي أنا في شيء عم بفيد شيء عم بيحكي عن القضية الفلسطينية ومناصرة القضية الفلسطينية. شوف أنا هون مش عم باحكي عن إعلام ومؤسسات رسمية وعن قوانين صحافة صارمة. أنت قاعد تتعامل مع حالة عشوائية موجودة على السوشيال ميديا، لا يمكن إنه أنت تسيطر عليها من خلال الأساليب التقليدية اللي كانت موجودة. أنت إمم. بتحاول تدعو، بتحاول توعّي، لكن مش دايمًا هذا الإشي بينجح. آمم و و وأنا باتفهم إنه فكرة التطبيع ممكن إنه البعض يفهمها بهذا السياق، لكن لأ، أنا برأيي إنه هي فكرة شوية مختلفة وكونها لا تنطبق على الفلسطينيين. أنا الأمثلة اللي باحكي عنها هي مش أمثلة فلسطينية، أمثلة أجنبية وعربية بشكل أساسي. الأمر الآخر إنه في إشي مهم، إنه أنت لمّا بدك تعمل مقابلة أو لقاء مع إسرائيلي هو ناطق باسم مؤسسة رسمية وبيمثل مؤسسة رسمية، فهذا فيه مشكلة كبيرة، لأنه هذا الشخص
هو متحدث وعارف كيف يحكي وعارف كيف يشتغل على موضوع الجمهور والكلمات والمصطلحات وكثير تفاصيل. بارجع وأنا باحاول إنه أفصل دائمًا ما بينه وما بين المستوى الشعبي اللي لأ أنت يعني الجهتين أنت بالنسبة إلك ما عليكش سيطرة عليهم، والجهتين لا يمثلوا موقف رسمي. لا لمؤسسة ولا لشخص ولا لجهة معينة ولا لإطار ولا لحزب ولا لإشي. هذا شيء موجود منتشر وبالتالي أنت بدك تتعامل معه، بدك تديره، بدك تستفيد منه. وأنا باتوقع إنه أنت ما راح تقدر تمنعه. يعني الناشطين والمؤثرين الموجودين اليوم على تيك توك إذا بتيجي بتحكي له بهاي الأفكار اللي هي ممكن بالنسبة لنا مش مقبولة، أنا بفهم، بس بالنسبة لجيل زد لا، وبيجي بحكي لك ليش شو المشكلة يعني، عفوا مين أنت عشان تحكي لي إنه ممنوع ومش ولا مش ولا مسموح ولا مش عارف إيش. بقول لك لا أنا مستعد أجيبه أبهدله، مستعد أجيبه أحرجه. بالنسبة لهم هاي الخصوصية متقبلة عندهم بشكل أكبر من الجيل السابق. وهذا هلا أنا هي برأيي هي هي, من هي عمر ضمن دائما الأفكار اللي طرحناها في البداية. هاي بس دائما كانت موجودة حتى بأجيالنا، يعني برا حتى مثلا فعليا فكرة أنا درست بمصر دائما كان في نقاش فعليا على إنه ليش المصري قاطع وقت الإسرائيلي لما بده يجي ما يجي ويكسر عينه ويعلم عليه ويحكي إنه إحنا المصريين إحنا اللي بنينا وعملنا وكذا. يعني دائما هذا الإشي كان موجود، وبعتقد حتى التسليم لفكرة إنه ما راح يسمعونا، هي النقاش مش يسمعوني، يسمعوا الفكرة. والحلو بالموضوع انه هذه الفكره عم تنطرح بينهم وبين بعض. يعني انا بشوف في التعليقات انه هم بيجوا في كمان ناس مش قادره تتقبل هذه الفكره، فبتيجوا بتقول انه اصلا انتم مش لازم تكونوا هون، هذا تطبيع. وفي حاله هيك يعني مزايده بتصير داخليه بينهم وبين بعض عليها. ف لانه كمان ما في معيار، لانه كمان ما في معيار للروايه، ما في مرجع للروايه اللي بتنحكى. ومن ناحيه تانية كمان بتعرف يعني هذا بس من الايجابيات الصغيره جدا من الحالة الشعبوية، انه هي ما في معيار فبتتصدى وبتضرب في بعض يعني بمكان. وكمان عمر صارت الاساليب بسرد الرواية الفلسطينية بحديثنا مع بعض بنقاشاتنا مع بعض هي زي كأنه عم نعمل بروباغندا على بعض. يعني انت فعليا بنفع تهاجم الناس اللي موجودة في مناصري اسرائيل، مناصري الاحتلال، بنفع تهاجمهم، بنفع يعني تعطي بروباغندا مضادة. بس انت فعليا اليوم عم بكون في بالسنتين هدول نوعية جمهور مثلنا من أجيالنا، تمام، ثم الأجيال الأصغر وكأنه فعليا استخدام يعني ال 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 اليوزر اكسبيرينس ككل على السوشيال ميديا تحولت لإشي شعبوي كتير كبير. احنا صرنا بنعمل بروباغندا على بعض. بطل في بالامكان انه انا وعمر نتناقش بفكره ولا على اكس ولا على فيسبوك ولا على انستغرام ولا على تيك توك. مش متأكد كمان هذا المشهد هو هذا ما له علاقة يمكن بجيل تيك توك بشكل أساسي او بجيل الفا ولا جيل زد، بس بعتقد هون كمان في هيك حالة من الشعبوية الطاغية جدا اللي كمان هذه الناس اللي بنحكي عنها ومناقشها هي جزء أساسي منها. لأنه ذات الإشي لما بيجي بقول لك من وين المصدر، بيجي بحكي لك تنقدش المقاومة، تحكيش هذه الفكرة، مين أنت عشان تعمل هذا الإشي، أنت شو سويت عشان تعمل. وهذا يعني بأخذنا لمحل بعتقد صرنا بعاد شوي عن توليد الأفكار، عن خلق ثقافي، عن تشكيل معرفة ما ممكن تأخذنا لمكان إيجابي لقدام يعني. شوف إحنا بدنا نرجع شوي كمان لبداية الحلقة. لمّا حكينا إنه هذا الجيل الجديد أو هاي المنصات وتحديدًا بنحكي عن تيك توك بشكل أساسي مثلًا، هي عم تستهدف جمهور لساته في فترة الشباب والمراهقة، ولسه ما عنده المبادئ الفكرية والتربوية والسياسية والثقافية اللي بدك إياها مكتملة. الأمر الآخر موضوع الشعبوية بشكل كبير موجودة على وسائل التواصل الاجتماعي. هو أنت هاي هذا شيء اجتماعي وثقافي لا يمكن تغييره بيوم وليلة. والأسوأ إنه مش أنت من تتحكم في تغييره، من يتحكم في تغييره قوى عظمى ودول عظمى ومنصات ضخمة ورأس مال ضخم وكبير جدا أنت لا تملك السيطرة عليه.
لكن أنا بدي أحكي لك إنه السبب اللي خلّى هاي الحالة الشعبوية إنها تظهر وتكون موجودة في كتير أسباب، ولكن من أهمها إنه من يتحكم بالمشهد العالمي بشكل أساسي، من يتحكم بهاي المنصات، من أوجد هاي المنصات وجابها لإلنا، شو الأيديولوجيات لهاي المنصات. إحنا لمّا نحكي عن منصة زي فيسبوك والّا منصة زي تويتر أو إكس ما هي هاي منصات هي تتبع أيديولوجيات محددة، وهي صُممت وتُصمم وتُعدّل سياساتها كل يوم بما يخدم أجندات معيّنة. وهذا جزء من الحالة الشعبوية بالمناسبة اللي إحنا بنشوفها، لأنه لمّا أنت تمنع أو تحظر محتوى باتجاه معيّن، اللي راح يحل محله هو المحتوى الشعبوي. إمم. أنت حظرت المحتوى ما أنت حظرت المحتوى اللي عم بيحكي عن الاحتلال والمقاومة، والمحتوى ما هو مين بده يحل محله؟ بده يحل محله المحتوى الشعبوي بشكل أساسي. وبالتالي وفكرة الشعبوية بشكل أساسي إنه فعلًا هي عائمة متضاربة مع بعضها، كثير آراء مختلفة فيها، والسيطرة عليها كمان مش إشي سهل، أو قد يكون غير ممكن إنك تسيطر على إشي شعبي، لأنه هاي في لها موارد كتيرة وأسباب كتيرة وخلفيات ثقافية وسياسية كتير مختلفة، مرتبطة مش بس بالحالة الفلسطينية بالمناسبة، كمان هي ممتدة، أو ممكن الحالة الفلسطينية تكون متأثرة بحالات أخرى مجاورة عربية عالمية إلى آخره. فعشان هيك أنا بارجع باقول إنه آمم اللي إحنا يفترض إنه نروح له هو قديش في إمكانية إنه إحنا كفلسطينيين نقدّم شيء، آآ ممكن تكون مؤسسة، ممكن تكون جهة رسمية، جهة داعمة، تيجي تحكي له أنا بدي أعمل إشي للسوشيال ميديا، بدي أحط مجموعة من القواعد والتوجهات اللي أنا بدي أنشرها على السوشيال ميديا، أحاول أهذب الحالة الموجودة على السوشيال ميديا، وكيف يتعاملوا الناس مع بعضهم، وكيف يحترموا بعض، وكيف ما كيف نعبر عن الرواية الفلسطينية، وكيف نعبر عن حالنا بطريقة لائقة وبطريقة مناسبة وبطريقة مؤثرة. كل هاي التفاصيل للأسف إنه إحنا قد نكون، يعني مع إنه لا، قد نكون في عنا محاولات منيحة في موضوع الإعلام الرسمي والإعلام التقليدي، بإنه يكون في عنا رواية باتجاهات محددة، إلا إنه هذا الإشي على السوشيال ميديا لا، مش موجود. السوشيال ميديا يعني كيف بيحكوها طاسة وضايعة. وانت هون ما فيش حدا يوجه، ما فيش حدا يحكي، ما فيش حدا يحكي لك شو لازم ينعمل، تستهدف طبقات معينة من المجتمع، من الشباب، صانعين محتوى إلى آخره. اليوم بروح كل دول العالم قاعدة بتعمل مؤتمرات وبتعمل لقاءات لصناع المحتوى عشان يخدموا القضية اللي بيحكوا فيها، إلا الفلسطينيين ما فيش ولا صانع محتوى أو فيش عنا ولا جهة قادرة تتبنى فعلا صناع محتوى فلسطينيين يقدروا يحكوا بطريقة معينة ويتم التواصل معاهم للأسف إحنا نفتقد إلى هذا الإشي، وأنا برأيي إنه هذا الإشي بحاجة إلى مأسسة عشان نقدر نعالج أو خليني أحكي نهذب فكرة الشعبوية الموجودة على السوشيال ميديا، لأنه لا يمكن السيطرة عليها، ولا يمكن إنه أنت تتحكم فيها آم، بشكل كبير. بحاجة إلى شغل كثير بهذا الموضوع، يعني موضوع مش سهل أبدا. طب عمر بدي أترك لك المايك. أنا فعليا يعني آه كنت بالنسبة لإلي يعني مش عارف كيف بدي أحكي لك بالنقطتين النقديات هدول. بس بدي أترك لك المايك فعليا لتحكي لنا شغلتين يعني. آه أنا إذا بدي أناصر فلسطين اليوم بهذا الشكل المباشر على تيك توك تحديدا، شو المفروض أخذ بعين الاعتبار، شو المفروض أساوي وشو المفروض ما أساوي. يعني من ناحيتين هيك، بنقاط بتفاصيل بكيف بتحب. بس أعطيني أنا اليوم بدي أروح شو لازم أساوي المانيوال. أستاذ عمر، دكتور عمر، تفضل. تمام. شوف أنا من خلال الاطلاع على محتوى واسع آمم، على التيك توك، والمحتوى خلّيني أحكي اللي هو قدر يحقق صراحة وصول عالي لجمهور كبير. بحُط ببالك إنه أنت أول شي بدك محتوى بسيط،
محتوى بيحكي عن فكرة واحدة، فكرة بسيطة بدك توصلها للجمهور، بديش تعقيدات كتيرة ولا بدي تفاصيل كبيرة، عندي فكرة واحدة بسيطة بعمل عنها شيء صغير بشكل أساسي. 2 مهم إنه يكون إنه في عندك استخدام للاستمالات العاطفية أو للعواطف بشكل أساسي، وأنا باحكي هون بالاستخدام الصحيح والاستخدام المش متلاعب فيه. يعني إنه أنت لمّا تعرض فيديو معيّن، هذا الفيديو هو عم بيعكس شعور محدد، عم بيعكس حزن، عم بيعكس غضب، عم بيعكس آمم، فالجانب العاطفي هون خاصةً على التيك توك مهم جدًا إنه يكون متواجد، ويكون في إشي عم يدعمه من مشاعر بكافة أنواعها حسب كل فيديو أو كل شيء ممكن يكون. الأمر الآخر أيضًا إنه يكون شيء يكون شيء واقعي حقيقي عم بيحصل على أرض الواقع. يعني مش إنه أنت تروح تمنتج هذا الفيديو بشكل أساسي أو تنتجه بطرق لأ، أنا بدي إشي اليوم هو على أرض الواقع عم بصير هيك. هذا إشي كثير مهم عشان سواء كان على المستوى الشخصي أو على مستوى ال الأحداث اللي عم بتصير. إذا أنت رُحت على حدث صوره أوكي زي ما هو، إذا أنت كنت على مستوى ممكن تعمل أنت فيديو تطلع تحكي مع الناس اللي هو التواصل الشخصي هذا قاعد بيحقق تفاعل أكتر، قاعد بيحقق وصول أعلى بشكل أساسي على تيك توك. الإشي التاني بده يكون مصحوب أو لازم يكون اليوم الفيديوهات كلها بيكون في يعني مؤثرات صوتية. هاي المؤثرات الصوتية ممكن تكون أغنيات، أناشيد، أصوات مشهورة ترند. أنت ممكن تستخدمها وتخدم فيها القضية أو الفلسطين بشكل عام. وفي منها كثير أشياء already صارت منتشرة ومعروفة على مستوى العالم. استخدام رموز والهاشتاج والهاشتاجات اليوم صارت أشياء مهمة جدا. في هاشتاجات صارت منتشرة ومعروفة وعم بتساعد للوصول بشكل أكتر وفي التصنيفات الخوارزميات بشكل أساسي. مهم إنه يكون المحتوى بيعكس جانب إيجابي حتى وإن كنت عم تحكي عن إشي سلبي. يعني أنت ممكن تكون تحكي عن الإبادة بس ممكن عم تعطي بصيص أمل في الموضوع، ممكن عم بتغطي الموضوع بطريقة شوي إيجابية، عم تعطي شوية شعور إنه ممكن الواقع يتحسن، إنه في لسه رغم كل المعاناة إلا إنه في أشياء ممكن تكون إيجابية. هذا المحتوى بالنسبة للجيل الجديد اليوم هو بالنسبة له بيجذبه أكثر من فكرة اللطميات اللي ممكن كانت منتشرة أو منتشرة ما زالت على الإعلام التقليدي بشكل أساسي. مهم إنه هاي الفيديوهات أو هذا المحتوى يحكي عن قيم ومبادئ إنسانية حقوقية أخلاقية أكثر من ما إنه تدخل بفكرة بالأفكار السياسية والأيديولوجية وإلى آخره. مهم إنه يكون محتوى بصري طبعًا. إحنا بنحكي عن منصة بصرية بالأساس، وهذه نقطة قوة في التأثير، لأنه أنت بشكل أساسي عم تستخدم أو المشاهد عم يستخدم السمع، عم يستخدم النظر، عم يستخدم القراءة، عم بيستمع وعم بيشوف كل المحتوى بأكتر من حاسة، وبالتالي هذا الإشي بيخلّيه يتملّكه بشكل أكتر. وبالتالي بدنا محتوى بصري كمان يكون محتوى بصري واضح جذاب. قديش في قدرة وإمكانية لهذا الموضوع بيكون أكيد مؤثر مع استخدام العنوان الصح أو الكابشن الصح المرافق لإله. وأحيانا أنت بحاجة أنك تستخدم المحتوى التفاعلي بذاته، يعني المحتوى اللي هو بيخلي الجمهور يرجع يتفاعل معه حتما. انه انت عم تحكي له بطريقة ما انه تفاعل معي، احكي لي رأيك، شارك الفيديو. دائما يكون في اللي بيسميها كول تو اكشن، انه يكون في توصية ما في الفيديو عم بيحكي للجمهور كيف ممكن يتفاعل او يعبر عن تضامن مثلا مع القضية الفلسطينية من خلال هذا الفيديو، او كيف ممكن يشتغل على شيء
مثل هيك. هذا فيما يتعلق برأيي في موضوع المحتوى بشكل أساسي. كيف ممكن إنه إحنا ننتج محتوى يكون قادر على إنه يلبي الاحتياجات، أو يقدر يعني يخترق الحواجز الخوارزمية اللي ممكن تكون موجودة على تيك توك بشكل أساسي. وأنا هذا بحكيه من خلال كمان مرة اطلاعي على مجموعة كبيرة من المحتوى اللي تم نشره، اللي مرتبط بحرب غزة أكيد، على هاي المنصة بشكل أساسي. طبعا أنت هون حسب اللغة، حسب الجمهور اللي أنت راح تروح تتواصل معه، إذا كانت عربي أو إنجليزي. لكن برجع بحكي التيك توك بده لغة بسيطة، ما بده مصطلحات معقدة، ولا بده، لا، بده لغة كتير سهلة بسيطة أي حدا يقدر يفهمها. لأنه كمان مرة الجمهور مش جمهور متعلم، وجمهور متعمق في الأفكار وفي المصطلحات بشكل أساسي. سؤال، أنت هسه بس يسمعوك بتحكي إنه يعني غير متكلم أو غير متحدث أو غير مثقف أو غير كذا، وهدول أنت بتدرسهم. لا، أنا ما بدرسهمش هدول بالمناسبة. ليه؟ ولكن أنا لما عم أو بحكي بغير متعلم، مش قصدي إنه إحنا اليوم فكرة التعليم درجة البكالوريوس هي صارت هذا الإشي الشعبوي، صرنا هذا الغير نسميه. متعلم. هذا الشيء الشعبي. انا بحكي الناس اللي وصلوا لدرجه الكتاب والمفكرين والأدباء والناس المثقفين، طبعا الطبقة النخبوية هاي، اللي هي مش عم بتشوف التيك توك، وإذا شافت التيك توك هي مش راح تقتنع بالمحتوى الموجود فيه أصلا في الغالب، لأنه يعني قد يتناقض كثير مع مبادئها الثقافية والسياسية إلى آخره. لكن الجيل الجديد وجيل زد، ونحن بنحكي جيل زد اليوم، هم بكالوريوس عمليا بدهم ينهوا مرحله البكالوريوس. فهم لا، هم حتى هذا الجيل بالمناسبه هو ما بدوش اشياء معقده. هم حتى احنا عم نشوف حتى طلاب الجامعات اللي موجودين اليوم بهاي المراحل، هو كمان ما بدوش اشياء معقده، هو بده اشياء سهله، لانه هو كمان تركيبته الاجتماعيه إمم. والثقافيه والتعليميه مش عم بتخليه انه هو يدخل في تفاصيل لغويه، وفي ايديولوجيات يعني معينه. فلا، هو مجتمع متعلم اكيد، لكن الفكره انه هو مش المجتمع النخبوي اللي ممكن يتاثر من التيك توك. اللي راح يتاثر من التيك توك هو مجتمع الشباب المتعلم التعليم اللي هو اللي احنا بنسميه ممكن درجه البكالوريوس، او الوسط، الوسطي بشكل اساسي. طيب بتسمح لي أستغلك بخدمة؟ تفضل اكيد. وأنت الخبير وأنت المتخصص وأنت المحلل فعليًا في مجال الإعلام والإعلام الرقمي. شو رأيك في تقارب؟ كيف بتقيّمه؟ والله شوف، أنا كنت خايف من فكرة تقارب ل لسبب إنه البودكاست مش بنفس المكان، إنه إمم. من خلال زوم. لكن بعد ما طلعت على، يعني أو أنا باتابع من فترة أصلًا، بس رجعت يعني عشان هذا التسجيل جد أشوف إنه لأ، بدي أرجع أركّز أكتر. فشُفت لأ، إنه الفكرة ناجحة ومقبولة لجمهور كبير وعريض. ما عنده مشكلة بفكرة التقنيات بقدر ما بيهمه المحتوى بشكل أساسي. وحلو فكرة إنه في محتوى بطريقة معينة، أو الأشخاص أو الضيوف كلهم عم بيحكوا بتوجهات مختلفة وآراء مختلفة، ولكن كلها أنا برأيي عم تخدم القضية الفلسطينية بشكل ما. هذا إشي مناسب جدًا، وهو بالأساس أنا برأيي إنه أنت كيف اشتغلت على الموضوع وقدرت إنك تستمر فيه، لأنه كمان فكرة الاستمرارية هي اللي بتخلق إنه هذا المحتوى أو هذا البرنامج يكون في له صدى أكتر وصدى أكبر وجمهور أوسع ومتابعات، متابعات أكتر. بس أنا باحس إنه كمان مرّة ممكن لو التسجيل مش أونلاين، قد يكون أفضل. بس أنا باتفهم إنه هذا الشيء لضرورات البلد والحالة اللي إحنا موجودين فيها للأسف.
هي هاي مشكلة فعليًا، يعني لمّا باضل أنسأل عليها باستصعب أجاوبها لغير المتخصصين. إنه مزبوط صحيح إنه أنت لازم يعني لازم أسعى إنه يكون الإشي وجه لوجه. بس أنا عايش في إسطنبول، إسطنبول بالآخر لو بدي أضل ألم الناس اللي موجودة، حتى لمّا الناس عملت استوديوهات هون صعب وصلوا صعب. لمحل إنه خلصوا ضيوفهم. وبمكان تاني كان في مقولة بالأساس بالأول إن الفلسطينيين صعب يتجمعوا، فأنا فعليًا في حد حتى للتقارب اللي ممكن نعمله. فقررت إني ما أحد حالي ب باستوديو في مكان فكرة ما، بس المكان. يعني بس راح أحاول فعليًا يعني السنة هذه تحديدًا أشتغل أكتر على التصوير الوجاهي أو التسجيل الوجاهي من خلال تنقلي أنا، يعني سفري أنا، على أساس إنه نحقق الغايتين. عمر شكرًا جزيلًا، يعني ممنون لك على هذا الحوار، ساعدتني فعليًا يعطيك يعني العافية أعبّر أحمد. وأفهم منك أشياء هيك تتعلق بمستويات من تعرف تيك توك. إحنا بالنسبة لإلي مع الجمهور هو الناس اللي بنقعد ساعة وساعتين وإحنا بنعمل swipe up يعني طوال الوقت. بس هذا كواليس الأصبع تبعتنا، حتى ما بكون عندنا وقت نسألها وإحنا قاعدين من على التطبيق نفسه. فشكرًا إنك عملت لنا هذه الإطلالة الكبيرة، وممنون لك، بالتوفيق دايمًا. يعطيك ألف عافية أحمد، أنت والفريق، وعن جد شكرا لكم. بالعكس أنا بشوف إنها فرصة، فرصة جميلة. سوري، فرصة جميلة إنه إحنا نحكي، خلينا نحكي بأريحية عن كتير أمور أنا مرات ممكن بحكيها أو بشير لها في محاضراتي، ولكن لعدد قليل جدا من الناس اللي ممكن بيسمعوها أو بيناقشوني فيها. وبرجع بحكي إنه كل هاي الأفكار قد تكون خاضعة أيضا للنقاش وللنقد، وبالعكس إحنا ورح تشوف إنه ممكن في جزء من الأفكار اللي حكيتها بتيك توك تختلف عن آراء ممكن أحكيها عن موضوع له علاقة بالإعلام الرسمي أو التقليدي أو جيل إمم. مختلف أو إلى آخره. لكن أنا حاولت إنه أراعي خصوصية معينة في هاي الحلقة بشكل بشكل أساسي. شكرا لكم، يعطيكم ألف عافية.